تخرج هي déplacer، هي تشري لكم واش حبيتو، soit في دواوات، soit في les vêtements، soit واش ما حبيتو، les parfums، واش حبيتو هكا، واش جا في بالكم ما لقيتوهش لهنايا ولا ما كاش ولا خلاص ولا راهو rupture ولا ما راهوش يدخل للجزائر، على بالكم الازمة اللي رانا فيها، تشري وتحبطه لكم من لهنا. هي تطم les achats تاعها كامل وتعطيك، تقول لك زعما في ال période الفلانية اني حنحبط الدوزان، كل واحد تبعث له دوزانو. انا surtout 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 عطاوني واحد الدواء تاع les coliques، قالوا لي تاع les enfants هذا il est excellent. هذا كومونديت هذيك la pommade، كومونديت هكا تفيت فات لي vraiment نسحقهم، كيما Doliprane هي ناقصه تاع les bébés، هذوك les suppos، هاد العفايس لي vraiment نسحقهم. mais هي شغل تشري لك كلش كاع واش تتخايلي هكا في بالك تشري. قلت لها تاني كوموندي تاني le tire-lait باش كنت تعرفوا دابا نحكي لكم، تسمى دير لكم كلش و confiance.